السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير وصحة وسلامة. النهارده بإذن الله جايبه لكم طقم نيو سافلون الجرانيت، وهقول لكم بعد استخدامي ليه 3 شهور وكل التفاصيل ومكوناته ايه وبكام وكل حاجة. دي شكل الكرتونة يا بنات. هنا مكتوب نيو سافلون وجاز هوب وهالوجين وديش ووشر وهيلثي و100% سيف. واهم حاجه العلامتين دول يبقوا موجودين في اي طقم تشتريه، جرانيت او تيفال او سافلون او اي حاجه، لازم علامه ورق الشجره دي اللي هي هيلثي و100% سيف عشان يبقى امن عليكي وعلى اولادك في البيت. وهنا الطقم ده مكون من 13 قطعه، 4 حلل والطاسه ومعلقتين سيليكون ويدين سيليكون كده زي مساكه للحلل. وهنا طبعا العلامه الخضراء اللي انا قلت لك عليها عشان يبقى امان ليكي ولاولادك في البيت. طيب هنشوف بقى دلوقتي الحلل بتاعتنا. الحلل هنا احلى حاجه عجبتني في الطقم ده ان هو فيه حله 32. حله 32 دي حله غويطه وجميله جدا، وهتكفي حاجات كتيره قوي قوي. انا معايا بتاخد تقريبا يعني بطتين كده، او ممكن تاخد 4 فرخات كمان، فهي حجمها ممتاز ممتاز جدا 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 معايا. بصوا يا جماعه، حله تحفه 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 وكبيره وجميله جدا. وهنا اهو مكتوب ايه؟ نيو سافلون، بس هنا كوريا على طول، مش ميد ان كوريا. يا رب تكون واضحة، هي هنا كوريا بس مش ميد ان كوريا. هو ده مش كوري اصلي، هو ده مصري بس. قال لي البياع قال لي ان هو نضيف جدا، نوع نضيف وخامة كويسة. الخامات مستوردة ولكن هو مصنع هنا في مصر. بس حاجة كويسة ومتينة، 5 ملي وجميل جدا. انا استعملته ممتاز جدا جدا جدا، مثبت على النار، لا بيتحرك ولا اي حاجة. عشان في ناس قبل كده اشتكت ان هو في انواع بتتحرك كده على النار ومش ثابتة، وممكن وهي بتغلي الحلة ممكن تقع. لكن انا استخدامي ليه كان ممتاز جدا وحلو وثابت جدا على النار. والمقاس ده ما كانش موجود عندي ومش متوفر كتير قوي في الجرانيت، فالمقاس ده ممتاز جدا ان انا الاقيه في الجرانيت. دي اول مقاس اللي هي 32. وبعد كده في مقاس برضو الحلة التانية، مقاس 24، برضو مقاسها جميل جدا زي ما انتم شايفين كده. الحلة التانية مقاس 24، دي جميلة قوي برضو. المقاس ده مناسب جدا للرز وللطبيخ والحاجات كتير. ماشي. هنا طبعا ليه يد سيليكون كده زي ما انتم شايفين، وفي خرم يطلع منه البخار. من بره سيليكون ومن جوه استانلس، وفي نقط كده لتوزيع الهواء جوه، توزيع البخار. دي تاني حلة 24، يبقى أول واحدة 32 وبعد كده 24، وفي حلتين 20. يعني الحالتين دول بيبقوا حلوين جدا لو انت تعملي صنفين مثلا برضو خضار ولا حاجة، يبقى ايه معاكي. المقاسين مناسبين جدا زي ما انتم شايفين كده. ده استعمال 3 شهور بس. طبعا انت تختاري لون غامق عشان طبعا البوتاجازات بتاعتنا مش حديثة، عادي غاز عادية، فبتخلي اللون غامق شوية. لو اخترتي لون بامبا هيبقى اللون معاكي صعب قوي من تحت. حتى في النيو سافلون الاصلي اللي هو ميد ان كوريا برضو بيغمق جدا، فحاولي انت تختاري لون غامق شويه. يعني اللون الجراي ممتاز قوي قوي فيه، وفي لون نبيتي برضو حلو قوي. وده الثانيه اللي هي المقاس الثاني 20 كده برضو. برضو من هنا برضو فتحات كده ستانلس من تحت، اليد بتاعته ستانلس ومتينة جدا. وهنا هو الباغ نظيف جدا وفي فتحة لإخراج البخار. يبقى كده حلتين ايه 20. وفي برضو الطاسة هنا معانا برضو مقاس 28، جميلة جدا جدا الطاسة، استخداماتها كتير. وطبعا هنا ايه يدين سيليكون كده جايين معاه ومعلقتين سيليكون، بس يا ريت ما تستخدميهاش قوي يعني عشان ده نوع ايه برضو رديء، مش النوع النضيف الحلو اللي انت ايه تعتمدي عليه قوي يعني. بصوا النوع ده تحفه قوي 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 قوي، جميله جميله، بستخدمها حلوه جدا جدا على النار، لا بتطلع روايح ولا بتطلع اي حاجه. فعلا فعلا اتبسطت جدا جدا بالطقم ده، ان انا جبته وفرحت بيه جدا.
وخصوصا بالحله الكبيره دي. الحله الكبيره دي فعلا بسطتني قوي، لان انا استخداماتي كبيره، وحجم الاسره عندنا برضو كبير، بستخدمها في العزومات، حد جاي لي، فبتبقى جميله قوي قوي قوي. المقاس ده احسن من يبقى كله الاربع مقاسات كلها وسط، فبحتار في المقاس الكبير اجيبه ايه واعمل ايه. فالمهم هنقول برضو الثمن بتاعه. انا جايباه ب3000. والحله برضو تحس ان هي من جوه ناعمه كده وجميله. احلى حاجه فيها ان هي فيها نعوميه كده، ما تلاقيهاش خشنه من جوه. جميل يعني، كذا فيديو شفته. اهم حاجه ان انت قبل ما تجيبي الحله تبقى الحله ناعمه، ما تبقاش خشنه معاكي، وتقدري ان انت تدخليه الفرن. يعني انا بقدر برضو ان انا ايه عشان اليد بتاعته ما فيهاش يد سيليكون ولا حاجه، يعني منه فيه معدن منه فيه كده، فبقدر ان انا ادخله الفرن لو مثلا عامله طاجن باميه او اي حاجه. فطبعا اهم حاجه برضو انا عايزه اقولك عليها ان انت تحافظي عليه ازاي، ودي اهم حاجه يعني اكد عليا فيها البياع لما جيت اشتريه. ان انا قال لي اول ما تاخديه ممكن ان انت تجيبي زيت تدهنيه من كل الجوانب بالزيت، او بسمنه، اي حاجه اللي انت عايزاه، يعني تدهنيه كده بالفرشه من كل الجوانب، وتحطيه على النار لمده دقيقتين 3 دقايق بس، كانك بتدفي الحله بس مش بتسخنيها. وبعد كده تبيتيه او تسيبيه وتطفي النار طبعا بعد دقيقتين او 3 دقايق، وتحطيه بقى كده يهدى على المطبخ عادي لمدة يوم، وتاني يوم تمسحيها بمنديل، وبكده خلاص قال لي استعمليه عادي جدا ما يهمكيش، مش هيقشر معاكي ان شاء الله. تاني حاجة طبعا قال لي عليها ان انا ما استعملش غير معلقة سيليكون بس، ما استعملش حتى الخشب، عشان عمر الحلة يطول معايا. ما حاولش ان انا برضو احطه على عين عالية، يعني حلة زي كده وسط، ما احطهاش على العين العالية، لان جوانبها هتغمق وهيبقى شكلها وحش جدا. الحلة الكبيرة على العين الكبيرة، والحلة الصغيرة على العين الصغيرة، والحلة الوسط على العين الوسط. يعني انت بنفسك تقيميها وتحددي مقاس كل حلة والعين المناسبة ليها، تخليهاش على عين عاليه، مش عشان هي هتلزق ولا عشان هتتحرق ولا اي حاجه، لا، في تعادل لدرجه الحراره. القاعده هي تبقى مناسبه للعين اللي انت حاطه عليها. بعد كده برضو قال لي ان انت يعني استعملي برضو يعني ما تحطيش برضو فيها الاكل بالليل وتبيتيه. حاول ان انت الاكل تبيتيه في حاجه بايركس، حاجه ستانلس، ما تحطهوش في حله زي كده وتبيتيه. لا طبعا دي معلومه معروفه يعني في كل حاجه، في كل انواع الحلل عامه. الجرانيت ما تبيتيش فيه، الاستانلس ما تبيتيش فيه، والالومنيوم ما تبيتيش فيه، بس ممكن يبقى افضلهم الاستانلس شويه. في بعض الاواني اللي هي بتاعت حفظ في التلاجة بتبقى مصنوعه من الاستانلس، بس دي مخصصة للتلاجة. ماشي. ففي حاجات بسيطة كده بس بتحاول او بتديكي حفاظ ومدة اطول للحلل اللي معانا. طبعا التقليب زي ما قلنا، التقليب يبقى بسيليكون، والتنظيف بتاعها يبقى بليفه ناعمه او سفنجه ناعمه خالص، بلاش الليفه برضو اللي هي البلاستيك دي، ليفه ناعمه خالص انا مخصصاها ليه بنضف بيه الحلال بتاعتي. وقال لي مهما جبتي طقم عالي جدا او غالي جدا او طقم وسط زي الطقم ده مثلا، لازم حسن استخدامك للحلل، حسن استخدامك للتنظيف، حسن استخدامك للادوات اللي بتستخدميها. معلقه سيليكون تبقى ناعمه كده كويسه، لان انت لو استخدمتيه غلط مهما كان الطقم بتاعك غالي برضه هيبوظ. فما فيش اي حاجه او ضمان للحفاظ على الطقم ده غير ان انت تحافظي عليه وبس. واتمنى كده ان شاء الله ان الفيديو يكون عجبكم، وما تنسونيش في اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.